أصبحنا وأصبح الملك لله ولا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فارق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، أعوذ بك من شر كل شيء، أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، أقضي عنا الدين واغننا من الفقر. آمين آمين أجمعين يا رب العالمين. صباح الخير، نهاركم زين. شنو أحوالكم في السخانة؟ إن شاء الله الناس كلها تكونوا في أحسن الأحوال. نبدو اليوم نهارنا نهار مسائي باش نعمل فيديو مسائي. الدنيا سخونة كما تعرفوا، ما نجمتش حتى ندخل الكوجينة. هاي باش نعمل معاكم اللي نقدر عليه، وإن شاء الله نهارنا زين ومبروك. هاي السلام عليكم. هاي عندي خوخ من ذاك النهار اللي خرجته، تو العشية نسمة هايلة. أنا باش نقعد شوي هكا أنا ونور الدين وأمل. هذا خوخ هاو، هذا عملته المرة اللي فاتت، خرجته من ال congélateur. هذاك نور الدين. سامحونا على حس الصغار، حس الصغار كل يوم يكوروا لهنا في ال parking. وهذا لينا، وهذايا من البارح شوية زوزه وشوية صبلي. هاي باش فادكم علينا. bye bye بعد شوي. هاي السلام عليكم. اليوم نهار ما شاء الله ما نجمتش، ولا نجمت نصور ولا نجمت. تو هاني العشية مأخر، هاني لهنا في البرة، وجينا هذه البرة على الاقل نسمع. نشوي في السلاطه، نشوي في السلاطه مشوية. علاش شريت الفلفل نهار لحد وليت قلت خليني على الاقل كي تبدا الدنيا سخونة ما نجمش نطيب، هاني نلقاه حاضر. وانا عملت فلفل اخضر وعملت فلفل احمر. هذا محضر فضل شوية، هاني قصيتهم هكا. الدنيا سخونة ما شاء الله، قلت كل مرة وين نلقى هكا شوية نعملها. هاي مازال شوية طماطم، طماطم ما نكثرش يعني، خاطر نعمل فيها فلفل الاحمر، طماطم ما نكثرش شوية برك هكا. هو باش نعمل سلاطه، وامل باش تعمل كريب، باش تمشي امل تعمل كريب مادام انا كملت السلاطه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماما البرة تعمل سلاطه مشوية، وانا استغليت الفرصة باش نعمل كريب. باش نعمل 300 جرام فرينه، هذه الفرينة مغربله حاضره. باش نعمل 500 ملي حليب، باش نعمل 3 عظمات، وفي الاخر باش نعمل 50 جرام زبدة. توا باش نبدا نفقس في العظام بالكعبة بالكعبة. توا باش نفقسوا العظام لهنا. توا الدنيا سخانه، لازم نفقسوا العظام في صحن ولا في حاجة، باش كان فما كعبه فايزه ما تفسدلناش الخليط. كعبات. المرة الاخرى عملت في ال mixeur، المرة هذه باش نعمل هكا. توا باش نخلط العظام بالكدا بالكدا، نحلها نركضها لازمها تتحل. توا باش نبدا نزيد في الحليب بشوي بشوي. هذه 500 ملي. المرة الأخرى عملتها حلوة، المرة هذه باش نعملها مالح. توا باش نعمل مغرفة صغيرة ملح، وباش نبدا نعمل بالمغرفة فرينة. ويكا بعد ما عملت الفرينة، فرينة وتضلي منها على خاطر كل فرينة كيفاش، فما فرينة تشرب وفرينة لا. تبعوا الطريقة هذه، حطوا العظم والحليب والملح ومن بعد زيدوا الفرينة، ما تكعبرش بالكل. توا باش نزيد الزبدة، نزيد 50 جرام زبدة ونخلطها الكل. حطوا هذا يسخن، ومادام ارتاحت الكريب توا سخنت باش نطيب. باش نعمل الزبدة، لازم تدهن كلها بالزبدة باش ما تلصقش. نمسحها. توا نخليها تطيب ومن بعد باش نقلبها. توا كعبة الكريب طابت، باش نحطوها هوني هكا، ونعملو كعبة أخرى. هذه كعبة الكريب. باش نكمل الأخرين ونرجع لكم. توا كملت، هذه آخر كعبة باش نحطها. جاوني 10 كعبات بالضبط راهو، على خاطر أنا المقلة متاعي كبيرة. توا نسكروها ونعملوها باللي نحبو عليه. فما اللي يحب، أنا عملت فيها الملح، تمشي مالحة وحلوة. انتوما كان تحبوا تعملوا لها تعملوا حلوة، يعود الملح تعملوا السكر، وانتوما باللي تحبوا تعملوها تعملوها. هريسة، جبن، تن، سلامي، جامبون، اللي تحبوا تعملوه تعملوه. جاوني 10 كعبات. نحط الهريسة. كثر صحار. نحط طبع جبن. انتوما حطوا جبن هذا، حطوا quatre fromages، حطوا موتزاريلا، لا يجيو بنات. انا خاطر ما عنديش، مشيت باش نشري ما لقيتش، نلقاهو فين. كملت توا، عملتهم بالهريسة والجبن. قصيت الطماطم والفقوس ولا خيار، كل واحد شي يقولو. احنا 3 من الناس، عملت 3 صحان وباش نخرجوا نفطروا لبرا. عملنا زادة شوية دلاع، هاي باش نهز انا زادة معاها ونهز الدلاع ونخرجوا لبرا. اي هذا عشان عملته لنا امل، الدنيا سخونة سخونة اليوم، الواحد والله ما نجم ياكل حتى شيء. عملت لنا كريب وعملت لنا طماطم وفقوس هكا، هو كل واحد هكا صحيح يا ربي ولك الحمد. وهذايا العصير المشماش، هو نزل منه عصير المشماش، والله يهبل يهبل عصير المشماش. تو في الايامات هذه وراهم والله خبروا عليه، قال لك مش تجينا الجمعة هذه سخانه سخانه مش normal، واشربوا الماء برشا واشربوا العصائر، خاصة العصائر الكل، اعملوا العصائر كلها في الدار. والدلاع زاد الدلاع هاني باش نعملوا ان شاء الله غدوه، بعد غدوه نعمل الدلاع، خاطر مازال عندي الخوخ ومازال عندي المشماش. هاي الى اللقاء بعد شوي. يا هي سلاطه مشوية كملتها كلها، شويتها لهنا لبرا، هاي شويتها توا ننظفها كلها ونخبيها في ال congélateur، هذه تشد لي حتى شهر بقدره ربي. هاي في الليل شو اسمه الفيديو هذا، عملته فيديو مسائي، عملته العشية خاطر الدنيا سخونة سخونة سخونة، ما نجمناش اليوم، ما نجمناش نخرجوا من الصاله. باهي عملنا انا سلاطه مشوية وعملت امل الكريب، هاني وريتها لكم هكا هو لهنا في الفيديو نتاعي. الى اللقاء ان شاء الله غدوه، ان شاء الله غدوه يجينا ما ابرد وما خير. ونشكركم الناس الكل، ان شاء الله في ميزان حسناتكم داخل تونس خارج تونس. الى اللقاء، ما تنسونيش من l'abonner. هاي تصبحوا على خير، ليلتكم زينة.